يا أيها الذين دولكي هوي آمنوا إلى رسولك سرمي إنما الخمر خمرضة والميسر قماركي والأنصاب أصنامت العابدين والأزلام قموني لو قسم الدلباية رجسون وقرن رجسي غاسو من عمل الشيطان شيطانك عملك حقي كمدة شيطانك عملك حقي كأهالي فاجتنبوه رجسي غاس كفر لعلكم عد مدنتين تفلحون إلى تقول جالسين أيضا وعي كمتها أيضاً ugu dambeeyay oo khamriga shanigiisii ka hadlayay khamrada sidoo waxay soo martay maraaxilooyin kala duwan ay soo martay mara oo toos loo cabi jiray oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu yiri yasalunaka 'an al-khamri wal-maysir qul fihima ismun kabir wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbar min naf'ihima marka nabi maxamed oo kuwaan waxay weydiinayaan ay ka su'aalayaan khamrada shanigeeda xaqi iyo maysirki ismu kabiir kule qul fiihima ismu kabiir wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbar naf'in wa kujra laakiin dindigooda aad u weyn nafciga laga helayo iyo wa ismuhuma akbar min naf'ihima dindigooda ayaa ka weynaan badan xagga waxtarkooda waxaa ka weynaan badan dembiga ka soo xasilaayo sharta iyo balaayada ay xambaarsiiyiin laakiin caawitaankeedu waa fasaxna fi kulli yawm wa layla ma kasal saacada dib dambo saxaabadii ay waxay sameeyeen nin saxaabiga ka tirsan gurigiisa intay isku yimaadeen oo saxaabigii wuxuu raashin ayagu sameeyay casuumaad ahaan markaas ay khamradii hungurigii la curay khamradii lagu kor cabay xil salaad maqrib la joogay marka nin saxaabi ka tirsan ayaa maxay raadayay imaam naqliyo salaad galay ninkii marka oo imaamka Ali ayaa rajeeynaa markaas uu xukun qasay qul ya ayyuhal kaafiruuna la a'budu ma ta'budun ayuu yiri قل يا أيها الكافرون أعبد ما تعبدون إلى جيسك لا وكتور من الله لا كجرتي وكتور مركز وحالي لا تقربوا الصلاة يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنوبا إلا عابر سبيل حتى تغتسلوا خمرة وحالي وعد عبيكتان لكن خاص أن إسك إلالية صلاة مركي للجلاي أوقات صلاة أوقات الخبر العبتان كي إسك إلالية لكن تكوافت عنك كنت بوالي سوى سعودي سيدنا عمر الوحيد هجراني إله اللهم بين لنا في الخمر بيانا شافيا سوى هجراني الله وحد مو عديسا أنجا في الخمر في شأن الخمر خمرة شأنية الحديثي وحد مو عديسا بيان شافية وشيء يسكعدوا عنه النبكسيو يا نشافية صلاة الرجال كما عند هذا المسؤولية بالكليبة والله موضوع الخمرة الحالي إنما إن كلمة هي الخمر وخمرة ونجس وقر أفكي تنبوه كفقال ميسير كنسلاس مركي روليه هاي خمرة ونجسي خمرة الحالي هذا خمر الحالي هذا محمد بلوغ ومسحة بالله شيء والبوع مخدرات أو مصلحة البردلة وخمر وحرام
شيء والله مسكر أو حرام هل كاسود الإيمان هل كاسود أي إيمانا حال أي محير هذا مسألة أنه حنتها ولا أوقات كساسرين هناك قاعات كبيرة ومجات صدق تقام وهنوك يسبرا إنما الخمر خمر أبواب كثيرة كيسبرا هذه أبواب كأسباب لجهله خلاص وحرام نبدي شك كله قاتكم وحالي كيسبرا عليه المسكين مياه معها ذكر بدلا أما بدلا ما هذا البار حد ينبر الناس لجهله وهو الموت لا شك مجرد الحرام كل تاصل حلو دليشرا الحديث في صحيح رسولك يري كل مسكر حرام شيء والله من دوري أو ذكر بدلا يا وحرام بس هذا واحد أمور البلد وهذا من أنا كده ويفضل القصائد ندخل على هذا الزعلولية قاتكم أما جاتكم حرامية آية القرآن شيء أما حديث شيء يا ليش إليه وكيرين حرمت عليكم القاتل شيء أما رسول الله محمد يا يريو يا رسولك يا بعير على يا حنمي قاتك الشيء مركا أسيد شيء كرامي الله سبحانه وتعالى قاتك وحليليه أما رسولك وحليليه شيء كرامي لكن أبواب رامنا أبواب أيوكابات الدولة marka adiga waxaad leedahay marka soo soo yiraahdo horta aayadiin walaha ayay yoob yihiin laakiin qaadka muskiliga ma aha dadka mudada ma diray loo barkad diray la asdaqa qatulina haween waxaan xasuustaa waxaan waxay meesha galbeed sawir galbeed marad anigu soo iskaga socdo aniga iyo معلم بني معلم محمود شيخ إيدو وأنتم عارضة مع الكوبري مركب أنا بسمع الصعود أيام كي كنترول خلاص كنا عارف ما شيء بيزار كي يدري أنا يقول حاسس عليه ربع ساعة ما أحسس مركب كي ماشي ويا موضوعي هذا يوم كي وحاسس كي أنا يقول معي ونيكي اسكول نيكي كان حاول رسول صح انا وحصل بيد ادي لباتن وصاص marka aniga ninkaas qaab macluumaad aniga muuqato kala kala ay niman cunto isnaa aweenkii dhan waxay qordayaan oo qodobada oo nimankiis meel jeed garanayeen dhamaantaas ka dalxas marka su'aalaha kale bariyay ay isqabsadeen نوع سوى كم ورطوري كم ورطوري نلعب هاي مركا حال جمعة وأسك خير لها وقوامات الكلام كي كما سوى مركا سوى يا محاكا غير إزاجات في كوبة حرام وأسك الحمد لله عاوض وسوى طيور هكذا نسوى عليه وأسوى مركا سوى شيء على القرآن شيء شيء على الحديث شيء كي كما سوى يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام محرم قرآن كلا بيقول الله مثل خمر يوم ميسرك أنصابك أزلام محرم كيف يقول كم عليه أزلام كواقات وأدارك كاسوة وكم عليه وحسب جريدو دكتور من مسؤول يستير مرحلة إذا كان معلومة إيه إنما الخمر والميسر والأنصاب أزلام معروف والمرقى سوى عنك مرقى كوبرتا وعنك شيء مسألة وقتل عنك شيء من المسألة كويدي مرقى كل حاجة
صد عناوي ما كنت تقول يا القرآن كانوا عيارين أي كليه بل مدرة مر حيال عدله أي سوق قبلان بنان الجود الحكيم ده عايز وراء شيء حدود شيء كاسة ولا مر عايز القرآن ولا تقتلوا أنفسكم أقول يا حد من سيدي شيء على فيريا شيء سيدي على فيريا نفعه ليه هي ضرره ليه هي يا بدر شيء واحد تركيز إيه واحد الأنفس يا بدر ما كان القاعد كأ نفعه ليه هي أما ملها وإحنا في ليه لو ما عيل لو ما نرجع يا واحد تصور صار مجرد بل كيسا بدر محاكم ده يا نفع الدين ما قال الدين سيد سعودي إلى الوالدات ويرجعن أولاده حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف محاكم بابا حاسسكي حقوقي عروتي حقوقي وإليه وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف يا هذه حاسسكي حقوقه ليش البابا يسوع عروض حقوقه البابا يسوع حرام منك كما كجر ما هذا اللي يقول يا أيها الذين آمنوا يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا طيب مية يا دل قاتك طيب مية هي ما وخبيث مركز مكان بعض الجو لكن ما هل ما ولا مجد قارا ركز لغيرين أنا وكورد يا هيك قاتل وكورد بنتي سو نبغى كسب ما يقول مو تسيكل أصاب عمره أدور كده ما تسي يا ما أنت ليه أنا عاو حروا إلى الحروا كنا كل وأنا دجيو وأنا نودي حروا كنت يقولس يا مركب هالكنا عروة وحاصل هذا يقول كلامته أو يقول كان غير أدركه عمره يصير مسكين ويقدر يزود ويقدر لكن هذا عواشة البعثة الحالة أنت بخلص مثل مرة أنا حمل كل حاجة بيدي وصل مرة كنت بنص أنا بعوز على الشيخ وراي صارنا أيام الدنيا الحمد لله شرقية والحالة يبي شيخي من الطهاير لأن معه كاس القات كان قدام العلم حاسكين فيك يا يقول لك قوم اجتماع ما صدق ما كاس الذاكر أي مركا صدوات ما أدعو إليه سبحانه وتعالى إن كثر يد كسي يا شيء حل أو خبيث هذا تذكر بعض تذكر يا إنجليز ما تقدر ولا أنظر بعضك سبحان الله يقول يا مان أي اللي عاد تسكر تستانس بيقولوا يذكر الوصول ويجي معنا مرة يذكر عندك يا سلام عليكم مرة هذه كان إنه بهالكاس عرب ما نسيك لدي حاسكيس وصلوا تيكري يا صوت دلوقتي ما دلوقتي ليش يقولوا ما سبحان الله وعلينا فسخ ما تلك فسخ إلى أكتر هذه مرة هي أو جويشي جماعي قوي عجانة أو لقيه ماشي أنتي وعبدتان وحكم مطرير خلاص ولا كلا تغير مرة مع الكاس مكيل غبارو مرة مكيل غبارو نفر اللواتو إلهي مالك اللواتو إلهي حقوق العادقة أها وحاسسك أولاد يكونوا عين اللواتو إلهي لما هو هل مال ونقل الله هل مال أو احتروا إليه مجد البركة سقاط كليدا إنما الخمر مرة منك دهائية منك والأزلام محاول لها وحكرونا لها إنما الخمر إنك بعض القول يا إنما الخمر هل كسر بعض القول ماشي بأي هلاك يوم كان كسر صباح يا أيها الذين دوكي آمنوا إلى رسولك سرميني إنما إن كلمها الخمر خمرضا
والميسر قمارك قبل الحجر وحولبه مدعك حتى يشانه وحولبه مشكلة أو ذلك بدرة وخمر وحرام ميسر كده وحسوق كلاي عيار والبر عقل قاضي وحتى مركي لعقت يكون جري مركي حق شر الإسلام قالوا إياه كلاية تركي صدق ترك عادقة هذه العقل قال قاعدين يقولوا عالم مباشرة يا بلد والكلاية حوالي ما لا يعني جرد عادقة العيال جرد هذه العقل قال قاعدين يقولوا وجرد وحشي مكروه عيال مكروه وقت الموسى لكن هذه العقل قال قاعدين يمو وحرام ردسون تسويس والميسر قماركي والأنصاب أصنامتي لعبي والأزلام قموني وقسم قلباي قرهي حرام كسوان لبيو مدر مدعو كقرنو وهالكاس أي متجرنو أي قسم قلبجري هذا سفر لآداي هذا نك شخصي قلو ربو هذا أرى والبور من السمايو كواس لا سيرجي هل كاسر تلميذ حقوقا افعل مثل حقوقا لا تفعل مثل حقوقا او شيء قالوا قرا ماذا كان افعل قرا دو صبحوا وحال لي ارنت خير وياي وكوف عين ما حكرتها لا تفعل دي صبح عليه هل كان عليها شغل وياي ما تصبر قال لها سنه كانها المسلمين اسكيلاني بقول هذا البوست خلاص ولا بابا كل بنت كانت تقول صبح وكانت تصبح عليه قالوا علنا إلى لقى هلو افعل ولا تفعل أمرني ربي نهاني ربي لا ولا اسم إلا هلو كل مركب على أزلام لما أنت تصدق رجس وقرن خبيث وعي أو قرص إنما الخمر خمر رجس والميسر رجس والأنصاب رجس والأزلام رجس مثل خلق اسم الشرط رجسيغاسو من عمل الشيطان عملكي سحقي كمدار فجتنبوه رجسيغاسا كعرارة كأرضا كفقادة إلا تسميسا اسكي إلالي حد يلقى هذا محل الجارة محل الجون جارة محل تجي كدلنا محل فقد الجارة لعلكم حدبونتين تفلحون إلا تقول جاري يسيرون لي ويسيرون خير إلى الدهيسان إنما يريد الشيطان حدي لي ورجسيغاسا كعرارة waxaad muuntina guul gaaraysiin min camal shaytaan waa leeyri shaytaanka maxaa shaqadiisa ah shaytaanka ka shaqeeya dadka nabadooda ka shaqeeya nabadgelidooda ka shaqeeya ama dadka dhibkooda ka shaqeeya shaytaan maxaa shaqadiisa ah inama in kalama aha yuriidu shaytaanku wuxuu doonaa an yuuqica shaytaanka inoo rido بينكم أذنك دحدنا ضد مؤمنين العداوة عداوة النمو والبغضاء عروش يريد الدون الشيطان شقدي الساسوة في الخمر بسبب الخمر خمر أصرتيني لما يقول الخمر غريب يا خمر أصرتيني أيوه الدون يريد دحدنا عداوة بغضاء خمر أصرتيني سيكون عزام من هذا سيكون عسى بالله العداوة سيكون عسى ويكون عسى مرنا منك دمر خمر سوء عبد أبي سميقان ولا كي سميقان من مسلم يقام كي كوري ما وطولي الحديق إلى أسدنا محقول على قابل على قياسو أسدنا على قابل حيانا سوما مركا عداوة ناشر على كاسوي عداوة كاسي كسوطة من مركرا جريد والميسيري هدره بسبب الميسر القمار كي سبب كينه أي وحود دونا الشيطان كأنه بحدين عداوة وليدو ميسر كسلي عداوة يكون عيسى أو الشيطان كأنه عداوة الكويدة والعداوة الكويدة شيء كان هديه قمارك العيار عيو ميسر قمارك العيارت إسعطو وحادعي كريسو بقرار الجير أذيك العقل قدشو ما أنت اللي غيره أو العقل لغا قاطو هذا العاو لغا ريو هذا البر لغا ريو قدام بسمه هذا واحد فرق سيسا كان
برنامج كانوا كويس لكن واحد مسوق عطاء ها ninkaas sidiisa waa ka shaki ciyaarta markaas xaqiis u dhacayso xaqii dadashay degdeg muxuu tagayaa inuu qornayo ku soo ijaarto ku dilo ama asagoo ka takhaluso saasoo إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر أي وعقلوا دون ويصدكم أذيك إذنك جيبوا الشيطانك يا بالاشتغال بهما يا عن ذكر الله إلى ذكره سي وعن الصلاة إلى صلاة سي حقين إنك جيبوا أيها الشيطان واصح نك مرضو قمار كسو ديلاي حي على الصلاة حي على الفلاح ما مقلوب لكن جلب الوسيلة كل اسمع عيارتي أمرس ويلا لحبتنا أمرس إلى عيارتي إسرتي أو كان العتق على شيء يسود إلهي أما الحد أمرس يا هذا دكتور حي على الصلاة حي على الفلاح كويس كل اسمع والشيطان هيرسل قال لي عيارته عيارة كل منه نكا يسوق بورسيني وهوشل كل عن الصلاة ساس عن ذكر الله إنه إلهي الشيطان إنه إنك جيري دون بالي وعن الصلاة يا ابن الصلاة كل الجارة والشيء الصلاة ما ذكر إلهي وهي محاولة خصوصية وهل هذا من عطف الخاص على العام يا مركب عواي وأساس هاي تعظيم الله وين إلهي صلاة يا قال والشيء كل ويصدكم إنه إنك جيبي ويودون الشيطانك عن ذكر الله إلى ذكره سيعقي إيوه عن الصلاة صلاة حقه فهل أنتم أنك متهين منتهون وكوة كجوك سنايو إيوه حوار كجوك سنة انتهوا كجوك سنة ساسو فهل أنتم أنك متهين منتهون وكوة كجوك سنايو عن إتيانهما يا كجوك سنة ساسو وأطيعوا الله إلهي أطيع وإلهي بحرمانه إلهي كبر وأطيع الرسول رسولك أطيع إلهي أطيع ومرتي سيقات نبهيدي سيكارا رسول الله محمد أطيع وحذروه وكدكتون هذا المعاصي معاصي الاسكجرة فإن توليتم هداد ديستان عن الطاعة طاعة حق كديستان فاعلموا هذا أنما إن كلمها على رسولنا رسولك لكلكي البلاغ الجارسين أيا أهاضي بلاغ أسوأ مريد عدس يا بحالي هاي أبيك وحمدين شيئا إلهي أطيعه رسولك أطيعه مع سيدك دكتور هددك جيستانو أول كسر ديدانو وحدو غاتان رسولك لكلكي سمحك الله عنه البلاغ الجارسين وأنجرسين أنجرسين قاسوا ولا قاسوا مريد عدس كل ليس على الذين كوي